السلام البنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله ضمن سلسله شيوات مريم غادي نقدم لكم تحليه ديسباسيتو الشهيره، تجي زوينه بزاف هكا الوجبه تاع السحور ولا الفطور. تنتمنى تجربوها البنات وتنال الاعجاب ديالكم. الا كنتو اول مره تشوفوا الفيديو ديالي غنقول لكم مرحبا بكم ومرحبا بالناس الجداد اللي تزادوا على القناه. ودابا ندوزو لطريقه تحضير المقادير. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو هنايا عندي 100 غرام تاع الشوكولاط كحل اللي ذوبتو. هنايا عندي معلقه كبيره تاع الكاكاو المور. عندي جوج تاع الياغورت بالنكهه تاع الشوكولاط. عندي هنايا باكيه وحده تاع لا كريم شونتي بودر، ها هي تاع 100 غرام. عندي هنايا كاس كبير تاع الحليب يكون بارد مزيان. عندي هنايا كاس كبير تاع الحليب مخلط بالكاكاو المر وجوج معالق سنيده يكون هذا سخون. عندي هنايا اي كيكه شاط لكم، اي كيكه ممكن خسرات لكم او لا شاط او لا شي حاجه تفرتتوها وديروها في بلاستيكه وتحتفظوا بها في المجمد. هي علاش غادي نحتاجوا لهاد التحليه هادي. غادي ندوزو دابا للطريق. غادي نفرغوا هاد الياغورت هذا مع الشوكولاط. كي قلت لكم عندي 100 غرام تاع الشوكولاط اللي مذوبه. غادي نخلط مع هاد الياغورت هذا وغادي نخليوهم يبرد باش يبرد ليا هاد الشوكولاط هذا. دابا غادي نخلطوهم دابا على هاد الشكل هذا ونحطوه جانبا، نخليو هذاك الشوكولاط باش يبرد لينا. دابا غادي نجيبو هاد الحليب هذا اللي قلت لكم يكون بارد مزيان، غادي نفرغوه هنايا. غادي نزيد عليه هاد المعلقه كبيره تاع الكاكاو المور. غادي نزيد عليه بودره تاع الشونتي صافي. وغادي نطرب كلشي تطلع هاد الشونتي هادي اللي عندي صافي. هي بعد ما طلعت لي هاد الكريمه ما تاخذش وقت بزاف الا كان الحليب بارد. دابا غادي نزيد عليها هاد الخليط هذا تاع الشوكولاط هو والياغورت اللي خليته حتى برد معاه صافي. غادي نزيدو عليها وغادي نبقى تنخلط نلفوه. غادي نخلي واحد شويه باش غادي نزوقو من الفوق صافي. وغادي نخلط كلشي صافي. دابا هي بعد ما خلطت هاد الكريمه تنحصلوا على هاد الشكل هذا. ممكن الا بغيتو تضيفوا لها الكاكاو الا بغيتوها هكا كحل من هكا، انا خليتها في هاد القياس هذا. دابا غادي نجيب هاد الكيكه اللي عندي، غادي نجيب الكيسان فاش غادي نقدمو صافي. وغادي نبدا نفرتت فيهم الكيك اللي عندي صافي. هو بعد ما فرغت القياس تاع الكيك اللي عندي غادي نجيب دابا هاد الحليب اللي قلت لكم يكون سخون، فيه بودره الكاكاو وفيه سنيده صافي. وغادي نبقى نسقي هكا هاد الكيك اللي عندنا باش يتشرب لينا هاد الحليب والكاكاو اللي عندنا ويجي رطب. وبعد ما فرغت الكيك هنايا وفرغت عليه هذاك الخليط تاع الكاكاو والحليب، دابا غادي ندير هاد الكريمه هادي صافي. غادي نفرغها هكا في الكيسان مزيان. غادي نعمر الجناب وغادي نعمر كلشي. ها هما الكيسان بعد ما عمرتهم. دابا غادي نجيبو شي سريبيطه غادي نحطوها في التحت تاع الكاس وغادي نبقاو تنضربو هكا باش ما يترسش لكم البنات الكاس. غادي نبقى تنضرب بحال هكا باش تنزل هذيك لاموس ما يبقاوش الفراغات صافي. وغادي نقاد ليها لوجين تاعها هكا بالسباتول. غادي نزول هذاك الفائض صافي. غادي نبقى هكا حتى نسالي هاد الكويسات اللي عندي. دابا غادي ناخذ هذاك الشوكولاط هو والياغورت اللي شاط لينا اللي قلت لكم احتفظوا به، درتو في بلاستيكه. غادي نبدا تندير في خطوط بهذا الشكل البنات صافي هكا حتى تساليو الكؤوس اللي عندكم. غادي نبقى مستمرانه حتى نسالي صافي البنات. من بعد ما ساليت الخطوط دابا غادي نجيب واحد العويد هكا يكون. غادي نبقى دابا نرسم على هذا الشكل هذا صافي حتى نسالي الكؤوس اللي عندي تيجيو على هذا الشكل. غادي نبقى مستمره البنات هكا تنسالي. هذا هو الشكل النهائي تاع التحليه اللي وجدنا اليوم البنات، تجي على هذا الشكل هذا. تنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تخليو لي البنات الاقتراحات نتاعكم في التعاليق، كذلك ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو هكا مع صحابكم وحبابكم باش تكبر القناه. وما بقى نقول لكم بالصحه والراحه.